بسم الله. هنا البنيات تا ساليت الخضرة ورميت واحد 4 ديال البطاطا، 4 ديال البصلات هكا كي حيد حوايجها. غادي نسدو ونعاود نرجع معكم ان شاء الله. هذه هي القصيريه ديالنا مسقيه على حقها وطريقها وناضيه. هذه التسقيه ديال خويا. المهم تبارك الله عليكم، ما تنساوش ديروا الوالدة abonner وبارطاجيو ليها les vidéos ديالها باش يطلعوا. وهذه هي القصيريه شاويه على بوا وجدها، وتبارك الله عليكم. تحياتي. هاك سيكسو ديالي وها القيمتي وصحتكم وراحتكم. ما كنت ما نتوماش حدايا اللي نلقمها ونعطيها لكم. الله يعطينا ويعطيكم الخير، وتفاعلوا مع امكم سعيدة. راكم ما كتشوفوا ليهاش الفيديوهات ديالها، واخا راه ما فيهم ما يتشاف، ولكن حفزونا الله يرضي عليكم. المهم ها القيمة ها هي. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم النهار الثالث ولا ما في الرابع في العيد، اليوم الثالث ولا الرابع. الوالدة راه دايرة لنا الحيمه ديال الحولي بطيطه واللوبيا خضراء، ودايره الزعلوك هنايا راه شوات الدنجال والفلفله. هذا حامض مصير مصيبة الوالدة على يديها عطيريه. هنايا تدير البصله. المهم ها نتوما هذا هو غدانا اليوم، خليكم معنا ان شاء الله نصبو نقادوه وحنا معكم. انا درت هنا البصله والثومه والحامض، وغنزيد عليهم الزيت. عندي كاس ما عامرش ما بين الزيت العادية وزيت العود. وعندي هاد الطريفات ديال اللحم اللي غندير معاهم العطريه. بسم الله. عندي هنا في العطريه عندي البزار وسكينجبير والخرقوم وشوية ديال قزبر حبوب. قزبر حبوب راه صحي. وعندي مليحة على حسب الذوق، وغنخلطهم هكايا وغنديرهم يتشحروا. وملتقى ان شاء الله مع وقت الحطان. هنايا البنات الغديوه هي طابت، جات معلكه تبارك الله، بطيطه واللوبيا، وهنايا الزعلوك والخيار. ايوا هادشي اللي كاين. هيا غديوتنا شاركناه معكم اليوم، وتبارك الله عليكم. ما تنساوش ديروا abonner وتشتركوا في القناة ديال الوالدة، وتبارك الله عليكم. البنات غديوتنا.